كلمات أخيرة لطياري طائرة الركاب المنكوبة في البرازيل التي راح ضحيتها 62 راكباً كشف عنها الصندوق الأسود. التسجيل بيّن ملاحظة الطيار ومساعده انخفاضاً حاداً في الارتفاع قبل دقيقة واحدة من الحادث، حيث سأل مساعد الطيار عما يجري قائلاً إن الطائرة تحتاج إلى مزيد من القوة لتحقيق الاستقرار. وحسب المحققين فإنه تم التأكيد تقريباً من أن الجليد تسبب في الحادث، مستندين إلى مقاطع الفيديو، حيث كانت الطائرة متجهة إلى مطار غوارولوس الدولي في ساو باولو على متنها 58 راكباً وطاقم من 4 أفراد. هل سمعت بحوادث طيران غريبة؟